السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. غسالة طبعا بتتحرك من مكانها، غسالة فول اوتوماتيك. ومحتاجة تغيير مساعدين. احنا هنختبر المساعدين وازاي هنفكها. احنا فكينا المسمارين دولت. هنبدأ أول حاجة نشيل الوش. طبعا الاهتزاز والغسالة بيكون بسبب عدم الاتزان، أو السوسة دي ممكن تكون مكسورة، برضو بنختبرها. والمساعدين احنا النهاردة هنتعلم مع بعض ازاي نغير المساعدين. في بعض الغسالات بيكون ليها فتحة من هنا، بيكون الموضوع اسهل، لكن الغسالة دي بتتقسم نصين. يعني تتشال من هنا، الجزء اللي ورا بيتشال. اول ما شلنا من فوق هنفك بقى المسامير اللي هنا، بس المسمارين اللي هم الخاصين بالجزء اللي ورا، علشان نقدر نشيل الجزء اللي ورا، علشان يبقى المساعدين واضحين لينا. هنبدأ نفك. بعض الغسالات بيكون دوت طبعا مفك، ممكن نستخدم مفتاح او مفك صليبة. وبعض الغسالات بيكون اللي هو المفتاح الخماسي. المسامير دي هي اللي ماسكه الجزء اللي ورا اللي احنا هنشيله، وفي طبعا بقية المسامير دي ماسكه الجزء اللي قدام، احنا مش هنحتاجه. بس كده، لا، في مسمارين تانيين اهو، ادي مكان مسمار، والناحيه التانيه في الظهر مكان المسمار التاني. طبعا احنا فكناه علشان نقدر نشيل. يبقى كده فكينا كل المسامير. هنبدأ بقى نحرر الجزء ده. نحرره ازاي؟ نشوف ايه لو شلناه، ايه اللي ممكن يتشال معانا. نشيل الجاك والخرطوم بتاع الصمام، او الصمام كله، عشان احنا هنشيل الجزء ده خالص. اهم حاجة لو اول مرة نعملها لازم نصور كل حاجة مكانها علشان نرجع ليها تاني. فاضل الكابل ده. هو طبعا ممكن الجزء ده يتشال كله مع بعضه، ده افضل. اهو. يبقى كده احنا مش محتاجين نفك الخرطوم ولا السلك، بنفك الجزء ده من الكيسين بتاعته، على حسب بقى كل موديل غسالة، لكن الشغل واحد. زي ما احنا شايفين كده. خلاص الجزء اللي معانا تحت ده اللي ورا دوت يقدر يتشال معانا تمام كده. محتاجين نزق اهو، زي ما احنا شايفين بدأ يخرج معانا. الناحية التانية نرفع دي. طبعا لو حد تاني هيبقى اسهل. فكناه. نبدأ نشيل الصاجة دي تماما. الجزء اللي ورا يظهر معانا المساعدين. ده المساعدين، ازاي هنفكه وازاي هنختبره ونشوف هو المشكلة ولا لا، في واحد سليم فيهم ولا الاتنين. زي ما احنا شايفين اهو. ده بالنسبة للمساعدين، ده اللي على اليمين ده سهل، مفهوش مشكلة او مفيش اي حاجة مضايقاه واحنا بنفك. اما ده في اللي هو الخرطوم دوت مضايقه، وموجود بين الخراطيم ديت. طبعا احنا هنبدأ بالصعب دوت علشان نشوف كل حاجة، عشان برضه لو حد عايز يخرج او من الفيديو، او ما يكون مستعجل او حاجة. كده خلاص. نبدأ نفك علشان الدنيا تبقى واضحة معانا. هنفك الكاوتشة دي او الخرطوم ده اللي نازل من الحلة. كده شلناه. في بنز هنا
وفي بنز هنا. البنز دوت ما بيتشدش على طول، في لازم نتك على جزء كده خارج منه، هنشوفه طبعا لما نطلعه بايدينا الاثنين ونبدا نخرجه واحده واحده زي ما احنا شايفين. الجزء اهو ده لما نيجي نشيله مش هيخرج معانا، لازم نخرجه كده، لازم ندوس عليه كده وبعدين نشد بكل سهوله. فاضل واحد تاني تحت برضو. نفس الحكايه بالظبط، بندوس عليه ويخرج معانا بكل سهوله. يطلع معانا المساعدين اهو. لازم وهو عشان نختبره سليم ولا لا، لازم وهو بيدخل ويخرج كده يكون تقيل، يعني في تقل معانا، مش بسهوله كده. بسهوله كده يعني خفيف قوي، اي حاجه تهزز الحله، اي حركه تهزز الحله بسهوله، فلازم يكون تقيل في الشد والخروج. لكن خفيف بالشكل كده يبقى هو فعلا بايظ. كده يكون الاجزاء دي ليها اماكن هنا بالظبط على قدها، ويخرج ويطلع معانا بصعوبه سنه بسيطه، لكن كده الدنيا سهله خالص، فمحتاج تغيير. بتجيب زيه بالظبط، والتركيب برضو عشان نعرف التركيب اهو. اجزاء هنا، الجزء ده اللي بيركب لفوق والتاني اللي بيركب لتحت، الجزء اللي هو الاوسع والتاني بيركب لفوق، طبعا بيلف معانا عادي. نظبط بالظبط، وده خلاص يدوس عليه، هو لما يجي يقفل بيدوس لوحده لحد لما يوصل للاخر، ونتاكد ان الفتحه دي عملت عشان ما يفكش معانا. والتاني برضو الاخير لازم نظبطه كويس علشان الحله بتاعتنا كده ركب معانا كويس اهوت. وركب معانا تاني كده. شايفين الفراغ اللي فيه ده بايظ. نيجي للتاني نفس الحكايه بالظبط، وهنفكه بنفس الطريقه، ونجيب الجديد طبعا ونركب بنفس الطريقه، ونرجع نركب كل حاجه مكانها ونتاكد عليها كويس، ويبقى كده هي دي طريقه التغيير. شكرا. ما تنساش تشترك في القناه وتدعمنا بلايك، وقول لنا رايك او استفسارك في التعليقات.